صباح الخير الحباب. راني في Gare de Lyon، راح نهبط لبرشلونة بربي ان شاء الله. العزاز جيت شوية retard mais لاباس، وجيت تعرفوه نوري لكم هنا. هادي ال voie 18، انا voie 15. نروحو لهنايا العزاز، تبعوا معايا مليح. شوف اش مليح TGV، يخليك تشارجي كاع ال bagage هذا باطل. هادي voie 17، نشوفوا انا voie 15. voie 16 هاي اللي مكتوبة. نحو ال 15. هاني تعبان نرتاح لداخل. voie 15 la place من 11 ل 68، من 16 ل 106. تسمى راهي لهنايا place 2. لا لا نروحو من الحزب voie 15، نروحو نستنى نشوفو البلاصة تاعنا. يعني هناش منا restaurant. L'essentiel رانا لداخل TGV، ما راحش ضمنت الركبة. Bonjour، مغلق منا في منا بالعاني. شوف اسمع، مازال ما فتحوش البار ولا عفايس هذوما. ما عليناش، دوك نشوف البلاصة. ما عليناش، هنا تاع شو النظافة، النظام 65 66. وجي جاي مع نوصل برشلونة كاين الركبة ان شاء الله. برك في الطريق ما يطلعوا ليش nationale. راهم دايخين الناس مع الصباح مع الخوف. خاوتي العزاز، بو حنا تهنينا من البلاصة دوك بالعقل نحوس عليها. انا نوصي خاوتي ردوا بالكم برك يطلعوا لكم يطلعوا لعندكم ال nationale. ردوا بالكم خاوتي. اسمحوا لي نحط الحقيبة parce que انا باش نشارجي التليفون لازم نريح هنايا la prise. هذا واش نوصي خاوتي، ردوا بالكم برك ال nationale كي يطلعوا ما يلقاوش عندكم كوارط. راكم فاهمين؟ كوارط ماشي تاعكم خاوتي، راكم فاهمين؟ ردوا بالكم. هادو هما الكوارط ديرهم قسمه تشري بهم البيجي برك، يا ترزيرفي l'hôtel ولا ترفدهم غير قدام الطيارة. فهمتوا العزاز؟ الله ربي صاي، فهمتوا العزاز؟ وشنو ما ترفدهمش معاك، ما تقابلش بهم parce que ماهمش حرين. صاي العزاز، هاي صح. السلام عليكم خوتنا احبابنا الناس زينة. نعطيكم conseil هنايا. Donc حبسنا في Perpignan، نوصيكم عليها. هاي ليك Perpignan وين تلقاها مكتوبة Perpignan. ما علينا خويا، الله يحفظك، الله يعطيك الخير. Bon خوتنا هنايا يطلعوا la police، بيبي هنا يطلعوا la police Perpignan. Des fois هنا يطلعوا. سمعنا يوتيوبر نحط لهم باش يشوفوا. باش تهبط لاسبانيا سهلة على بالي، سهلة بصح في ال retour. في ال retour صعيبة، في ال retour انا نجي طيارة على كل حال. ان شاء الله خويا، والعقوبة اللي مازال ان شاء الله. سما سمعتوا خوتي Perpignan هنايا يطلعوا، هنا يطلعوا بزاف. باباك شنو نوري لكم البلاكه قبل ما نديماريو. Donc حبسنا دوك السلطان، كتب سلطان دافيتش. هاي ليك Perpignan خوتي. الحمد لله ما كاش la police، ان شاء الله ما يجوناش. يطلعوا يديروا فيريا، ومن داك يطلعوا تاع اسبانيا. العام اللي فات طلعوا nationale تاع اسبانيا، هبطوا معانا. هبطوا معنا حتى البرصه. غير هضره خويا، تبقى كيما العادة. واحد يفيتي اللبسه ثاني، éviter يلبس غاية حفف. بارك الله فيك، ستر الله خوتك. هذاك ما كان ستر الله. نشوف الله. انا دخلنا اسبانيا مليح، رانا في جيرونا. اسبانيا يقول لك خيرونا. شوفوا العزاز، prochain arrêt برشلونة سانس، هاي مكتوبة هنا. ما مو برشلونة، هي مكتوب عندي في ال ticket الوحدة و10 ولا وربع يوصل ولا ونص، والله ما شفيت. الحمد لله هانيه الحمد لله. ما كان la police لا nationale تاع فرنسا لا nationale تاع اسبانيا. ما شاء الله. ما نقدرش نطلع للفوق كاع نوري لكم ال risque، نخاف يغلق عليا الباب، ولا فات غلق الباب راح c'est bon. تسمى ما ريسكيش، كاين غير les contrôleurs كيما راكم تشوفوا خاوتي. تسمى اللي عنده ticket ما يخافش. فهمتوا خاوتي؟ هاي الحمد لله ما شاء الله، الحانية الدعوة هانية bien، ما كان حتى واحد. كوارتي récupéré تما TV ما شاء الله. خرجة منا خرجة راهي منا. هاي مازال كاينة السخانة. 8 10 تاع عندي طيارة لإيبيزا إن شاء الله. هنا شوف sens de station. أوه. هاي الخرجة خالتي، الحمد لله الدعوة هانية. شو المطار تاع إيبيزا صح فرغت شوية، بداو يخلصوا les vacances. هاي ما شاء الله. ها راح نشوف بلاصة نتوضا نصلي نريح شوية حتى لليل، نروح زيد شوية قبل الطيارة، لازم نلحق بكري باش ما نبريسيش روحي. Catalans. هاي راكم تشوفوا خالتي العزاز، كاينه شوية السخانه لاباس. انا جبت la veste، يسمع على باليش واش كاين واش ما كاش. ما عندهمش العنصرية، نتوما تتهموا غير الجزيريات اللي زايدات هنا هما اللي يحبوا الكحوله كاع. جاي مرة عايشه في اوروبا تشوف واحد، تشوف راجل gentil وخدام تحبو، ما يهمش la couleur. احنا المسلمين اللي عنصريين. هاي هذا هو l'homme rendu les services، انا شايف كيفاش دايرة. هذا هو اللي قبل بها ماشي هي. لا علينا، برصالون ما تبدلش ما شاء الله. يا ما شاء الله ما شاء الله. خالد ديك شوية تنحي la veste صح مليح، معليش واحد يهبط معاها خير من اللي يولي في البرد ويشري فيستا يديها معاه يلقى السخانه ينحيها يخبيها في sac ودو، لقى البرده ولابسها. وربي يجيب لي فيها الخير خالتي العزاز. وانا بلاصتي كيما العام اللي فات، ملي واحد الجنينة نتوضا نصلي نشري la pisse وفيها خير ان شاء الله. انا الزوانيه الناس تلعب بيها ما شاء الله. شوفوا خالتي ماشي complexés كيما les Français. انا الفقر والسعادة. مرة تخدم في la poubelle في الهربيل. ها ما شاء الله. ها كاع الناس يخدموا ما شاء الله. برشلونة ها الهربيل ما كاينش اللي ما يعرفوش. وشنو هذا تاع électricité دايرينو ب électricité، تشوف الموتور وين يجي. علامة. برشلونة معروفة بالنظافة، النظافة والمواعيد التامة والثابتة في ال transport، في النقل. ما شاء الله. الله غالب ضربتهم la crise، c'est pour ça هربوا من اسبانيا وكاع مخدمين في الالمان. الله يسعدكم. ما شاء الله. عامل باك باك والهنودة خدامين ديليفرو، ها هم مستعمرين هلا. هاي ها اسبانيا فاش معروفة خاوتي، ما شاء الله يا خو، نظيفة، نظافة نظافة نظافة، تلعب دور كبير. هنا دايرين الخدمة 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 على النظافة، puisque بلد سياحي مركزين بزاف على النظافة. نشوفوا ما شاء الله. نظافة، البنيان شباب ما شاء الله. ها ان شاء الله احنا ثاني بلادنا تولي هكا. ها ما شاء الله. ها برشلونة صح، الاسبانيين معروفين بالتقرعيج، قعدوا غير يشوفوا فيك حايرين فيك هكذا. هاي تنديكي خضراء، هاي قريب شحال حمراء، واحد فينا ما يقطع. ها لازم تحترم اشارة المرور. الباكستاني قال لي كمل قباله 20 دقيقة وتصيبها ان شاء الله. وين يبيعوها راني على الله. لي بيبي تحس. طاحت العشية بدات الناس تخرج. ما شاء الله. ها ما شاء الله. ها شو الباطمة تاعهم شحال شابين، الله يبارك. دار هنايا ولا أروعة، ملاح دراهم خاوتي، مليحة واحد يكون عنده دراهم تجي فيها دار هنا ما شاء الله. هاي مرة تخدم النظافة. ها شوفها بالهربي تاع تريسيت، هربي لكم تضحكوا عليه في البلاد. ها راني يخدموا به لهنا ما شاء الله. العزاء هذه الزنيقة يعيطوا لها الزنيقة تاع الخيمي، طريق الخيمي. بابا هاي نحوس بيكم زنيقة بزنيقة. على بالي مع الصورة شوية ماشي كيفاش نقولوا، ماشي كيما الكاميرا، التليفون والكاميرا ماشي كيف كيف، واحد يشدك يصورك وانت تصور روحك ماشي كيف كيف. الله غالب. كان الصحاب راه معايا صاحبي، كان في وقت الصحاب، كان راني داير معايا واحد يسافر معايا. ان شاء الله. شو الحضارة المعمارية اسبانيولية بعروجية. ما شاء الله. هذه يديروهم كي يكونوا يخدموا، كي يكونوا يقشروا في البنيان القديم في la façade باش يعاودوا يديروا واحدة أخرى. واش رايكم خاوتي العزاز؟ برشلونة. جولة ولا أروع ما شاء الله. برشلونة ما شاء الله شابة، ولكن الله غالب المعيشة فيها صعيبة، الخدمة نقصت، الخدمة نقصت بزاف. تاوعنا كيش يجو قاطعين يقولون بلي تاوعنا من اللبسة هذه. هاي هاد الحافلات يدوا للمطار باش تكون على بالكم. A1 هاي هاي مكتوبة في aéroport. شوفوا الساحة تاعنا هنا مغاربة ديال أنواع الشناوة. ما شاء الله. واش تصور؟ شفتو كيفاش غطات يدها، ما حبتنيش نصورها. هذه يعيطوا لها بلاصة غارسيا خاوتي العزاز، هاي العنوان تاعها. هاي معروفة بالمحلات تاع البيع تاع الملابس والقش، كاع انواع الماركة، ديور كلش، Givenchy، Louis Vuitton، كل ما شاء الله. شو ما شاء الله. ما شاء الله. ما شاء الله. rond-point شابة. الله يبارك. ها ما شاء الله. dommage الكاميرا ما تدورش direct ما الايفون. انا قطعنا هاي، ناس بدات تجي. هاي شعلت خضرة. شوفوا الزناق شحال شاب، الله يبارك. ما شاء الله. شوفوا العداس. ما من قتل الزوبيا، ها مساكن الفرق. هادو اللي جاو بلا ميتين الغربة، على حساب صوت المغاربة ولا الجزيرية. ربي يفرج وخلاص. وراه وين يبيعوا لابيس هاي. ها انني نمشي والصاكو داو جديد قاليها. خوتي العزاز السلام عليكم. راني نحوس على la puce باش نكونيكتي شوية، ما كاش. راك تشوف عامل ضرب اسبانيا تونالي هم الهنوده قاعد يليفرو. ها hello، هم استعمروها ماشي الهنوده، باكستان. باكستان ما شاء الله. اسبانيا انا غير بالتليفون غير بشوية، مليح كاميرا، مازال الامكانيات قلال، ومعها واحد يصور. كي يجي دافينشي لهنا يبدا هو يشد لي هكذايا، وانا نمشي بالحقيبه تاعي واني نصور لك. والكتكوته الصغنونه هذه. خاوتي هنا من هنا بربي ان شاء الله، من هنا بربي ان شاء الله نروح نحكم المطار، نحكم ترى المطار بورا sécurité لهنايا. ما نقدرش نحرق مع واحد، راكم فاهمين، لازم تعسو بالك مع الدخلة ملهي عسوهم هام ديك ال sécurité. شوفوا راهم تحرقوا وشوفوا واش كاين واش ما كاش. انا ما ننصحكمش تشريو تيكيات. ها الناس دايرة شاريه ال ticket. صبروا بك، انا نتفكر عندي شحال ما جيش لهنا، 5 سنين ما عرفتش مين با le RER اللي يديني باش نهبط لهنايا ونبدل. ايه باليريا هذه اللي تدي لبرشلونة، فهمتوا؟ راني شافي ركبت تيراسا مطارو في ال deuxième arrêt، في ال deuxième arrêt بدلت حكمت l'aéroport، aeropuerto aeropuerto ولا aeropuerto بالاسبانيوليه، فهمتوا خاوتي؟ هاي هم دايرين مطارو ايروان و20 هم دايرينها. هاي ديك مطار شتا واحدة وزلق لهنا، هذه يسمى الخرجة ما يعسوهاش، يعسو الدخلة من هما. كيما هيدا يكون شي يشوف تدخل. فهمتوا خاوتي؟ راني دخلت خاوتي، دخلت مور زوج دراري غفلتو، pourtant راني رافد كارطة كوارد مدرحين، ما نريسكيش، mais لا غالب حنا الريسكي مشينا في الدم. ها راني هبط، راني نشوف مورايا ما كان والو، bien نهبط. ماشي مليح العبسه هادي، يغلق الراس خاوتي، الانسان ماشي مليح يغلق راسو. ارتري راهو جاي لهنايا، كنستناو ايروان. فارغة شوية، بدات تفرغ الصيف على كل حال، بدا يخلص، بدا يخلص الصيف، بدا يخلص الصيف خوتي. بدا يخلص فصل الصيف، على هذه اللي بدات تفرغ اسبانيا. فهمتوا خوتي العزاز؟ ردوا بالكم وديروا كيما انا، تحرقوا. هاي لك خالتي aéroport R2، شفتوها؟ هاي صح، حاول تحت هنايا، هاي على الله. هانا هبطنا، ها ولي يدي، هذا هو اللي يدي خالتي. هاي لك، شوفوا مليح الدوسة. هاي لك كان كاستيل وكاين aéroport، اذا كي تلقى مكتوبة aéroport اركب. صاي خاوتي، وهاوليك الطابلو وين تعرف est-ce que الوقت اللي المحدد تاعو اللي يجي فيه. ها aéroport، عندك 2 minutes، 2 minutes. ها aéroport، ها مداير مخضر، 2 دقايق يجي. صاي خاوتي، ها هو جاي. وزيدوا دائما تاكدوا. ها هو يقول ها aéroport، هاي مكتوبة. ها شو هاي مكتوبة aéroport، هاي مكتوبة هنا. نزيد نسقسيه، هو بلا ما نزيد، انا غير الوسواس اللي خلاني نزيد نتاكد، parce que ماشي مالف يروحو فيه الناس بزاف. معليش انا مرفوع وقت الخدامين، وقت الخدامين كيخرجوا سما هو ما يديش. هاي فارغة هنايا، ما يديش غير المطار برك. كاين بزاف احياء يحبس فيهم من لهنا، ما يروحش direct لل aéroport. على هذه اللي لازم الناس تروح فيه. هاي 24 درجة الحرارة. هاي صاي خوتي، خلصوا destination. هاي مكتوبة destination aéroport. هاي السلام عليكم خوتنا احبابنا، باش نوري لكم برك l'aéroport كيفاش تقبضوه. قليل اللي يعرف البلاصة هذه. صح انا جيت منا، فاهمين كيما قلت لكم تيراسه، جيت على تيراسه، فاهمين خوتي العزاز؟ صح جيت على تيراسه منا وطلعت. باش تبدل المطار خصك تروح من لهيه برك. الناس كاع كي تسقسيهم يقول لك ما على بالناش، لازم تروح في البيس، تروح في البيس يقولوا المغاربة في الطوبيس. non، انت تروح له هنا. هاي لك راكم تشوفوا فيها خالتي العزاز، هاي لك فدو، ها aéroport، شفتوها؟ هاي لك تهبط لهنايا لتحت وعلى الله. دوك نقلب لكم الكاميرا. هاي الخالتي، شوفوا الناس، شوفوا راهم مستفين، كل واحد ببلادو، كل واحد الطيارة اللي راح يروح لها. ما شاء الله. ها. يا شفاو عليا دوك نجي انا نعم السخانه. بنات صغار يفواياجيو وحدهم. هاي sang-froid خاوتي، ماشي لازم يكون عندك les papiers باش تعيش وتحوس وتسافر وتاكل وتشرب. sang-froid برك يكون عندك الراي الراي الراي، هذا ما كان الراي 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 الراي. دوك نحبسو نشارجو التليفون وناكلو حاجة الماكدونالد تاع فرامج ولا هذا ما كان. هم الناس كاع راقدين هنا يشارجي تليفوناتهم bien، عاملين كاع صوبه وكاع فوقانه، ما تحشم ما تكومبليكسها منهم ما والو. فاهم مواطن عادي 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 عادي. هذيك الحشمة يشوفوا فيا مانيش لابس مليح، بالك انا عربي، بالك des racistes، non راني داير لحية باك تشوفوني ارهابي، لا لا ما كاش. حنا اللي عنصرين ما بيناتنا، حنا اللي نضحكوا على بعضانا، حنا اللي نعسوا بعضانا. قبل ما نرجعوا لواحد السلام نخزروا لتحت، قبل نشوفوا لتحت واش هو لابس ونشوفوا ظهره باش عاد نرجعوا له السلام، صح ولا لا؟ لا ايه هادو فقراء زواوله، كبروا زواوله، فيهم الخير، قلبهم حنين، نساهم في دال. سمعتوا العزاز ماهمش طماعين، c'est pour ça ربي رزقهم بالخير. الشتا ما تحبش، السخانه ما تطولش وتروح وهي رايحة. ما عندكش، ما عندهم حمله كيفنا، كاش ما عندهم زلازل كيفنا، ما عندهمش. هذا هو وراقد صحيح العزاز، ما هم يشوفوا فيا، ما مسامعين بيا. جيت قبل الوقت c'est vrai، معليش الحمد لله معليش. اجي جيش الحواشي نوافيكم بالجديد. الحمد لله انا وصلنا l'aéroport. اشفاو عليها خاوتي العزاز، اشفاو على l'aéroport aéroport. هاي الخرجه سهلة، ها الدخلة هنايا باش تهرب لهم اللي صعيبة شوية. نصوتيت لهم من الزجاج انا من هاي لك وراي واقفة هذه. ما هنا كان الحجوبي ما شاء الله. هاي terminal uno terminal dos، صح. تبعوا معنا خلاص. الناس كاع زوالة بالك تضحكوا على قشي، انا فقير يا سمعتم، تروحوا كاع من لهنا. شارجي شوية التليفون، جيت قبل الوقت طيارة على 10، انا جيت دوكا puisque plusieurs fois تصرالي راطي الطيارة تاعي. هاي انا طالعين في ال pont، ها المطار. ها قلتي ليا مشيتي ليا وجريتي ليا ومشيتي عليا. هاي هاو القوري راح يستنى المرا ديالو بالنوار. ها ها انا لحقنا المطار، الدخلة كاش نقولو على حسب ما راني شافي هكذايا. عندي سنين ما جيتش هنا. ونروح كاع نمشي من هنا، voilà نركب البيس من بعد كما يقولوا نركب الطوبيس. ها كاين terminal uno terminal dos. صاي خوتي الحمد لله. الحمد لله ما شاء الله. Merci. Normal سمح من حقك عادي عادي نحوس ما يهمناش l'essentiel ان شاء الله نريحو وخلاص العزاز. الحمد لله كي سلكنا وخلاص. الحمد لله راه وصلنا البيس. هاوليك ال bus numéro 9، هذه هي المحطة. ما شاء الله كاينه شوية برودة في الليل، انا هني بلا veste، في النهار سخونة الحالة. نروح نجيب كاش ما ناكل ونروح لبلاصتي نريح شوية.